أو حبل الله المتين والشفاء المبين والنور المبين والشفاء النافع، عصمة لمن تمسك به ونجاة لمن تبعه. هذا القرآن هدى، كمان مثل ما الله عز وجل قال لا يضل ولا يشقى، قال فمن تبع هدايا، هناك اتبع بالطه، بالبقرة فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يعني لا ضلال ولا شقاء ولا خوف ولا حزن لمن سار مع كتاب الله تبارك وتعالى. ولكن المشكلة إنه هذا الكتاب للأسف هجر في بيوتنا ولم يقرأ إلا في رمضان، وإن قرئ لم يعمل به ولم تتدبر آياته إلا ما رحم الله. فلذلك نحن في توديع عام من عمرنا الأصل أن نحاسب أنفسنا ماذا قدمنا لهذه النفس قبل الانتقال إلى الحياة الأخرى اللي هي حياة الآخرة اللي هي الموت. ماذا قدمنا؟ لن يفيد شيء والله، ما في شيء حيفيدك، لا تجارة ولا أولاد ولا أموال ولا كل هذا الأمر. الله عز وجل يقول المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. تأمل بالباقيات الصالحات. شو هي الباقيات الصالحات؟ هي الآيات، هي الأذكار، هي التواصل مع الله، هي الصلوات. فللأسف خسرنا نحن النور الرباني الذي هو لمصلحتنا ولحياتنا الأفضل. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. الحياة الطيبة لا تكون ولن تكون إلا بطاعة الله تبارك وتعالى. ولذلك تأملوا في كثير من القصص الصالحة